شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وعافية. اليوم حلانا لبناني، نسوي ليالي لبنان. حلا بارد وسهل وبسيط، ما يبعد ليالي، ومكوناته همينة بسيطة. عندي هنا هذا الكوب مال سميد، كوب واحد. الكوب اللي او القلاص، يعني اللي اي شي، اي كاسة، كوب، قلاص، اي شي تقيسون بيه على نفس القياس. هسه عندي هذا وهذا نفس الشي، نفس المقاس. هذا أخذت بيه سميد، لا ناعم كلش ولا خشن كلش، أخذت الوسط. وهنا راح أخذ بهذا 5 أكواب من الحليب، وعندي هذا سكر تقريبا ربع كوب. ما أحتاج هواي لأنه يعني آخر شي تقدرون تضيفون شيرة أو عسل. هسه هنا راح آخذ 5 أكواب من الحليب، ناخذ 5، يعني حسوي كمية يعني مضاعفة. تريدون تقللون سووا أقل، يعني هاي الكمية. هذا 1. راح أضيف السكر همينة حتى أكمل الباقي على راحتي، وأضيف باقي الحليب. هذين 1، هذا الثاني، هذا الثالث، الرابع، وهذا الخامس. وهنا راح أضيف السميد، وهنا عندي هاي الفانيلا هم راح أضيفه. وهسه نضيف لها هيل وماء زهر، نمزج هاي المكونات، وبعدين ناخذها نخليها على النار لحد ما يدخل عندنا القوام وراويكم شكله. وهنا راح أضيف عليه هيل، وراح أخليه على النار. هنا تخلوه على النار، لازم تظلون تحركون بيه لحد ما يعني يدخل القوام مالته. طبعا كلش طيب، يعني سويت لهم اياه، يعني قامت تتكرر هاي الوصفة، كل مرة يطلبوها، كل مرة يطلبوها، بالأخص هسه الجو حار يعني، وهاي الشغلات الباردة لازم. ما أدري بالنسبة لي يعني أشوفها أصح من برا، يعني واحد بالبيت يسوي هاي الشغلات أحسن. مثل ما قاعد تلاحظون بدأ يسخن عندي القوام شوي شوي. هسه بهالأثناء راح أضيف ماء الزهر، تقريبا ملعقة شاي هيجي، ملعقة صغيرة. ونستمر. نشوفه هيجي بدأت تظهر الحبيبات مال السميد،
راح أتركه وتطلع من عند الفقاعة تقريبا دقيقتين أو 3 لحد ما يصير سميك يعني وثخن. نقول راح أتركه هسه مثل ما قاعدة تلاحظوا. بعد ما تركته صار بهالشكل هذا. هسه راح أطفي عليه. هذا القوام اللي أنا أريده. لهذا البايركس عندي هذا البايركس راح أفرغ الخليط فيه وأخليه يبرد برا ساعة وبعدين أخليه بالثلاجة ساعتين. بعد ما خليته بالبايركس هسه راح أتركه يبرد برا ساعة وقلتلكم بالثلاجة ساعتين. راح أعوفه لحد ما يبرد. هاي بعد ما طلعتها من الثلاجة راح أسوي الوجه مالتها. أنا أخذت 200 مل من الحليب. راح أضيف كريم شانتيه وأضيف شوية من القشطة. أمزجهم لحد تتكون عندي كريمة. هنا مثل ما قاعدة تشوفون فرغت الظرفين مال الكريم شانتيه وخليت من الكريمة أو القشطة، يعني انتو شنو متوفر عندكم. أنا خليت قشطة الكريم وراح هذا أمزجهم ولحد ما تصير عندي الكريمة. هنا مثل ما قاعدة تلاحظون الكريمة تضاعف حجمها عندي، صارت بهالشكل هذا. بس راح أبدي أنزلها على هذا الخليط اللي سويناه مال السميد. وهاي بعد ما خليت الكريم شانتيه والقشطة اللي خليتها مزجتهم هذا صار شكلها. راح أدخلها للثلاجة. وشنو انتو تحبون تزينوها بفستق، بهذا الفستق الحلبي أو الفول السوداني، شنو انتو تحبون تزينوها تقدرون. راح أخلي لكم الشكل النهائي مالتها بداية الفيديو. إن شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم. ولا تنسون باللايك والمتابعة والمشاركة. وراح أخليها الثلاجة أدخلها